أنا ترانسكريبشن. أنا بعد أسبوعين مليان جراثيم. غيروني قبل ما تضروا روحكن. أنا الملعقة الخشبية، إذا تشققت أو ريحتي ما زالت باقية غيروني فوراً. لازم نكون نظيفة وآمنة وإلا رح نضركم. أنا الثلاجة، حافظ على كل شيء بارد، لكن إذا فتحتموني كثير أو ما تنظفونيش الأكل يفسد. لا تنظفوني بالفلاذ، راني نتلف. استعملوا اسفنجة ناعمة، حافظوا علي باش كل وجبة تخرج صحية